أهلا بكم. تحذير لجميع سكان سواحل البحر المتوسط في اسكندرية ومارسيليا واسطنبول من احتمال حدوث تسونامي كرد فعل لزلزال تركيا، وده بسبب ان البحر المتوسط بيعتبر عمودي على مركز الزلزال من الجهة الضيقة، والمقصود عرض البحر، فبرجاء توخي الحذر. والخبر كان منشور في صحيفة الجارديان من أكثر من 7 شهور، والنهاردة إيطاليا بتأكده، خصوصا ان في اخر 24 ساعة شهدت الارض 122 هزة ارضية، منهم 91 في تركيا وحدها. والى اللقاء في حلقة قادمة، دمتم بصحة وعافية.